مرحبا يا أصحاب العقول الفضولية. هل تساءلتم يوما ما الذي سيحدث لشمسنا في أيامها الأخيرة؟ حسنا، استعدوا لرحلة إلى المستقبل بعد حوالي 100,000 عام من الآن. شمسنا، النجم العظيم الذي يغذي الحياة على الأرض، ستمر ببعض التغيرات الهائلة. تخيلوا هذا، إنها الآن عملاق أحمر، تتضخم لتبتلع الكواكب الداخلية وربما حتى الأرض. نعم، هذا صحيح، كوكبنا الصغير المريح قد يبتلع. لكن لا تقلقوا، هذا لن يحدث في حياتنا. عندما تستنفذ الشمس وقودها النووي، ستبدأ في التخلص من طبقاتها الخارجية. تخيلوها كبصلة كونية تقشر طبقة تلو الأخرى. هذه الطبقات ستنجرف إلى الفضاء لتخلق سحبا مذهلة وملونة من الغاز والغبار. هذا ما يسميه علماء الفلك السديم الكوكبي. الآن، تخيلوا سحابة جميلة ومتوهجة في الفضاء، مضاءت بنواة الشمس، التي أصبحت الآن قزما أبيض. هذه النواة كثيفة وساخنة بشكل لا يصدق، لكنها لم تعد تخضع للاندماج النووي. إنها مثل الجمرة المتوهجة، تبرد ببطء على مدى مليارات السنين. السديم الكوكبي، بأشكاله المعقدة وألوانه النابضة بالحياة، سيتمدد وينتشر على مدى آلاف السنين. في النهاية، سيتلاشى في اتساع الفضاء، تاركا وراءه القزم الأبيض، شاهدا صامتا على مجد الشمس السابق. أليس من المدهش كيف أن الشمس حتى في موتها ستترك وراءها إرثا مذهلا كهذا؟ وها قد رأيتم الأيام الأخيرة لشمسنا مضغوطا في دقيقتين فقط. شكرا لانضمامكم إلي في هذه الرحلة الكونية. إلى اللقاء، استمروا في النظر إلى النجوم.